خلينا نتفق على شغله، انه اسرع شيء بالكون هو الضوء، بس شنو راح تشوف اذا وصلت لهاي السرعة المهوله؟ قبل لا نبدا المقطع حط like ومتابعة وخلي المعلومة تستفاد وكل الناس يوصل الفيديو هذا. شوف، اذا ما تحب تكمل الفيديو للاخير راح اوجز لك الفيديو بثانيتين. اسرع شيء بالكون هو الضوء، لما توصل لهاي السرعة راح تشوف ذرات الضوء وهي قاعد تنتشر. اللي هنا وجزنا الفيديو، الناس اللي تحب التفاصيل خلي تكمل الفيديو للاخير. شوف، سرعة الضوء تقدر ب 300 الف كيلومتر بالثانية، يعني تخيل هاي السرعة المهوله. لما راح تصل لهاي السرعة راح تشوف كل شيء واقف والضوء قاعد ينتشر، وشكل الضوء راح يكون على ذرات دائريه. زين، ليش الضوء بالتحديد انه هو اسرع شيء بالكون؟ شوف، السنوات الضوئية يقيسون بها الفضاء، ليش؟ لان اسرع شيء هو الضوء. قد السنة الضوئية الوحدة، السنة الضوئية الوحدة 9.46 تريليون كيلومتر بالثانية. تخيل لي هاي الارقام العملاقة اللي قاعد تنطرق هسه. ولما راح توصل لهاي السرعة المهوله راح كل شيء ما تشوف، يعني راح تشوف مجرد ضبابية، ظلام، وذرات قاعد تنتشر.